Coucou, c'est Haftorkom. Alors, وليتكم avec une nouvelle recette liée à la quiche ou la tourte au poulet. كل واحد كيفاش يعيط لها. Donc, je vais vous montrer la pâte super facile à faire وتجي croustillante, تجي مقرمشة et très facile. Donc, تبعوا معايا les mesures. لازم لنا du sel, لازم لنا 500 غرام تاع لا فارين, 500 غرام فارينة. هنا عندي نص كاس زيت تاع الزيت, ان دومي فيغ دويل, وهنا عندي ان دومي فيغ تاع الماء. درك انا ندير الماء بخي اذا خصني راح نزيد. فوالا بون انا هاد لا روسيت مالفه ندير عيني ميزاني, مي لا حبيت نعطيكم من ميزور اكزاكت, دونك على بها اني جي دي بتيت ميزور معايا. دونك بديت نخلط لا فارين افيك لو سكر, والزيت ما نديروش كامل على ضربه. ان فيت جو في كوم سي كو نشمخ كامل هذيك لا فارين. جو في با لا سابلي مي presque. Donc voilà, نبدا نشمخ بالزيت d'abord, je mouille ma pâte avec l'huile. Donc هنا درت, شوفوا انا ديجا كان عندي ان دومي فيغ, دونك نص كاس تاع زيت. دونك نقعد ندير في الزيت حتى نشوف وين سي بون ما بات مازال. فوالا دونك هنايا راح نزيد انكور نورمال شحال نزيد بلوتو. دونك شوفوا شحال قعد لي موان ان دوا. دونك قعد لي شويه برك تاع الزيت, هذيك ما نشحال نزيدها. والماء نبدا نطمها غير بالماء وما نرميش الماء على ضربه, نبدا نفرغ بالعقل ونطم. دونك انا هنا جي ان دومي فيغ تاع الماء, درك نشوف اسكو راح نزيد ولا نو. فوالا دونك لا بات طموها. دونك هنا دوك نحس باللي صافي كو ما بات ما حسيتها باللي ما نطمتش مليح, يعني خصها الماء. رحت زدت عمرت مون فيغ ونبدا نفرغ بالعقل. دونك لا بات elle doit être يعني طريه. كي نكون طم فيها نحسها بلي نطمت او ميم طون تكون طريه. فوالا دونك انا هنايا راهي الي تري بيان ما بات. دونك قلت لكم نص كاس تاع الماء وزدت له شويه. دونك ما نعجنهاش بصح واش ندير شغل هكذا كوم سي كنقطعها. فوالا ونطمها سي تو, ما تتعجنش هاد لا بات. فوالا دوك تشوفوا كيفاش طريه. دونك دوك جو فو مونطري. وقلت لكم شوفوا كيفاش طريه. دركا نغطيها ونخليها مينيمم 1 heure parce que toutes les pâtes ils ont besoin de se reposer. Il y a un temps de repos اللي لازم نخليوهم في, لازم on le respecte في كامل لي بات باش لا بات تجي مليحه وتجينا سهله بخي في الخدمه. دونك انا جو في لا ليسي هنا 1 heure. entre temps je vais préparer la farce. دونك لازم لي لونيون, زوج حبات بصل قطعتهم هكا بالطول, حطيتهم يتقلاو. هنا جاي كونتيتي دو بولي اللي حنديرها. انا حنبدا نقلي شويه البصل باش نحط لي مورسو دو بولي تاعي. فوالا بعد ما بدا يتقلى شويه هذاك البصل, جو في راجوتي لو بولي, ندير له الملح, فلفل الكحل, وندير له شويه قرفه. سيتو يعني هادو هما لي زيبيس. اي ابري كل واحد يدير لي زيبيس اللي يحب. انا كي ندير هاد لي 3 زيبيس تجيني فريمون اون تري تري بون كيش. ومن بعد اللي يحب بتاتر يا دي زيبيس اللي نتوما تحبوهم ولا فو لي بريفيري تقدروا تزيدوهم. دونك قلت لكم ملح فلفل الكحل وقرفه. هنا ما زدتش الماء, دونك نقصت النار وغطيت مع مارميت وخليت هذاك البصل يطلق الماء تاعو. هنا ما زدتش كامل الماء. دونك دوك نخلي الدجاج هذايا يطيب. دونك هنا فوالا طاب. بعد ما طاب نخليه يبرد دو كوتي لو طون اللي نروح نبدا نطيب لا بات تاعي. دونك فوالا لو ابري 1 heure ولا خليوها, المهم خليوها تريح. شوفوا كيفاش كي نحلها تجيني تري تري فاسيل. في الحلان سي تري تري فاسيل. دونك نحلها قسمون مول بيان سور. دونك هادي سوني ني اون بات بريزي ني اون بات سابلي, سي اون بات ا كيش اللي انا نديرها ولي تري فاسيل ا فير. اون بليس دو سا تجي مقرمشه باسكو انا نحب لا كيش كي ناكلها ما نحبهاش تكون سابلي, نحب هذاك لو كوتي كروستيون. دوكو هاد لا بات تجي مقرمشه. pour les personnes qui aiment le croustillant elle est parfaite pour vous هاديه. دونك فوالا حليتها. ابري اللي يحبها خشينه شويه يقدر يخليها خشينه شويه, حنا ما نحبوهاش بزاف تكون خشينه. دونك رققتها. دونك هنا جي ميزوري اسكو تجي على مامو, لقيتها بلي هي مليحه. دونك طميتها رفتها بلو ولا باتيسري.
انا يعاوني بزاف لو غولا باتيسري que ça soit في الكسرة ولا في لي بات هادوما. et je vais la ranger dans mon moule. Voilà, on قطع les extrémités. Après les extrémités عندكم des petits moules هادوك les mini moules تاع لي كيش ولا تقدروا ديروا فيهم لا بات اللي قعدت لكم. Voilà. Donc on بعدا سقموا avec votre doigt سقموا les bords هادوك سقموهم. et bien sûr قبل ما تدخلوها في الفرن لازم يكون شاعل على 180 دوغري. تشعلوه من الفوق ومن تحت. وتتقبوها يعني تتقبوها avec une fourchette ولا ان كوتو. المهم تتقبوها باش ما تتنفخش بزاف. فوالا تقبوها. تحبوا تحطوا عليها حاجه حميصه ولا قبل ما تدخلوها في الفوق ولا تخليوها. دونك هنا بعد ما طابت ما طيبتهاش 100%. علاش؟ باسكو حنعاود نحطها طيب ومن بعد شويه. دونك قولوا طيبوها 70% هكاك ومن بعد خرجوها من الفوق. Entre temps, je vais préparer ma béchamel. Donc, je fais la béchamel, une cuillère de farine, plus la béchamel. قد ما ديروا la farine, la quantité تاع la farine ديروها بزبدة. Donc, مغرفة زبدة مع مغرفة فارينة. Voilà. درت لا نوع مسكاد والملح. خليتهم يذوبوا. من بعد زدت نص لتر حليب. Donc, 500 ml de lait. فوالا. بعد ما داب لي هذيك الفارينه والزبده زدت 500 مليلتر دو لي. دونك نص لتر الحليب ونخليها تبدا تتقال على النار. وقعدوا غير تخلطوا بلو باش ما يجيوكمش هذوك لي غرومو. واذا جاوكم هذوك لي غرومو سي با غراف. اذا عندكم ان ميكسور ميكسيوها رابيدمون تولي لكم ليس. دونك هنا خليتها تكمل طيب هذيك لا بيشاميل. فوالا دوكا تقعلت. نخليها ان بتي مومون لو طون نفتت لو بولي. فوالا هنا كنت فتت لو بولي وزدت خلطته مع هذيك لاصوص اللي كانت قعدت لي تاع البصل. ومن بعد لا بيشاميل ندير فيها دو فروماج رابي اون بون كونتيتي تاع لو فروماج رابي نخلطو. ومن بعد هاد لا بيشاميل نفرغها على لو بولي ديالي لي جلي اميتي. فوالا شوفوا كيفاش لا بيشاميل راهي. فوالا دونك قلت لكم لا بيشاميل لا كونتيتي تاع الزبده ديروها لا كونتيتي تاع لا فارين سي سا. دونك انا درت مغرفه فارينه بلس مغرفه زبده مع نص لتر حليب. فوالا دونك هنا نديرها sur ma tarte sur mon fond de tarte plutôt. نسقمها مليح. نزيد لها un peu de fromage râpé. فوالا ونحطها في الفوق تزيد تكمل لا كويسون تاعها وتزيد تحمر لي. دونك elle se gratine par le dessus. فوالا دونك هنايا ما tourte elle est prête. طابت خرجتها من الفوق. شوفوا تحمرت مليح même les côtés. Donc voilà le résultat de ma tourte. والله غير elle est super bonne. يعني j'espère vraiment تسيوها parce que j'ai croustillante وبنينه. J'espère que la recette عجبتكم. À la prochaine.